سواء الكره، سواء الطبخ، سواء اي حاجه. واخا تكون ما كدير والو غتلقى منتقدين. هادشي عادي. ومور كل succès، كل نجاح، ولو كتلقى بزاف ديال الاعداء كيبغيو يجيو contre داك الشيء ديالك. والحمد لله فاش كيكونوا بزاف ديال المحبين كيغلبوا على دوك الاعداء اللي هما فيهم شوية وهذا، وتما كتخليك انك تكمل وتعطيك énergie باش ان شاء الله نكمل ونزيد لقدام وهذا وما نحبسش. بالنسبة ليوسف، بالنسبة les commentaires كتقراهم يعني في وسط في les pages اللي مبارطاجين عباد الله الفيديو ديالك، فاش كتقرا les commentaires كيفاش كيكون رد الفعل ديالك؟ اش غادي نقول لك وما نكذبش عليك، الصراحة الله ما كنقراش les commentaires، ما كنلحقش نقرا les commentaires بقوة بزاف ديال الناس كيصيفطوا والله العظيم. وهذا راه هادشي راه من شحال هادي وانا كنعيشو وكنشوف كنجاوب علاش قديت وما كنقدرش نجاوب كلشي. وفاش كنشوف des commentaires اللي هما سلبيين تنتجاهلهم، بالعكس كيعطوني énergie باش نكمل، ماشي كيهبطوا مني دوك السلبيين. voilà كناخذها انايا عاوتاني positif، ديك l'énergie négative اللي كيعطيني بنادم فاش كيكومونتي خايب كناخذها انا positif، داكشي اللي كيخليني نزيد نكمل ونطور.